السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أصدقائي الكرام، كل التحية والتقدير لكم، بارك الله فيكم وطابت أوقاتكم بكل خير. اليوم هنتكلم عن معلومة مهمة جدا في رسم الورد، وخاصة الورد المستغرق في وسط الأوراق، أوراق الورود. أمر مهم هنلقي الضوء عليه، هيفيدك إن شاء الله. الآن مرحلة التخطيط. الدوائر دي أماكن الورد، علشان نعمل في هذه الأماكن الأمر المهم اللي إحنا بنتكلم عليه النهاردة ومعلوماتنا النهاردة بإذن الله تعالى. لاحظ معايا، بحاول أملأ المساحة والفراغ الخارجي بلون بسيط وهادئ. اديت لون وبسفنجة فيها مية، حتة سفنجة، قطعة من الإسفنج مبللة بالمياه. وزعنا اللون بهذا الشكل وكأنه تمشيط. الفكرة دي ممكن تعملها على حائط كبير وبشكل منظم، هتديك منظر ديكوري وشكل جمالي رائع. بنوزع اللون ونوحده بقطعة الإسفنج بهذا الشكل الذي نراه. طبعا الجزئية اللي تحت دي هنملأها برضو، وطبعا لطشات وضربات الإسفنجة بتيجي على الستارة اللي احنا رسمناها، ولكن كده كده الستارة دي هتاخد ألوانها وهيكون في تحديد بشكل رائع. وكعادتنا بندي الأماكن المظللة الأول قبل ما ندي الأضواء. طبعا تنايا الستارة عاملة ظل بين طبقات الستارة وبعضها. طبعا كل دايرة مخطوط لوحدها، وكل تانية من تنايا الستارة عملت طبقات، وكل طبقة لوحدها. طبقات القماش، قماش الستارة على بعضها، فعملت بينها وبين بعضها طبقات. فهذه الطبقات بنحددها بجسر الظل، هنحدده تاني. وباللون الفاتح، معنا لونين فقط بالنسبة للستارة: اللون الفاتح اللي هو الوسيط، واللون الغامق. وهنبدأ نفتح أكتر في الأطراف المضيئة والأماكن المضيئة، ونقترب بالكاميرا وإحنا بنعمل التفاصيل المهمة اللي بتحدث التباين بين الطبقات وبعضها. تابعوا معايا، في الوقت المناسب هنقترب بالكاميرا ونشوف هذا الأمر. اللي أنا بعمله الآن، بدي الأماكن المظللة، وبعد كده باللون الفاتح هدي الأماكن المرتفعة، وندمج الظل مع الضوء. هيديك التنايا وطبقات القماش وطبقات الستارة بهذا الشكل. ومفيش مانع الآخر نيجي في العمق وندي لون كشميري غامق شوية، هيكون هو أعلى ظل على الإطلاق. ودائما نقول هناك أضواء وظلال، وهناك أعلى ضوء وأعلى ظل كي يحدث التباين المطلوب. الآن بنعمل عملية دمج اللونين في بعضهم، ومكان الظل مكان العمق واضح كما نشاهد الآن. شوف اللون الأبيض، الإضاءة اهو، اقتربنا بالكاميرا كما وعدنا، والأطراف المضيئة هكذا حددناها، فحدث التباين. وفي الخطوط المظللة دي هندي في النص بالظبط خط رفيع جدا وظله أكبر، هيكون ده أعلى ظل. والعمق اللي هيحدث التباين بشكل واضح جدا. تابعوا معايا ولاحظوا. بندي أعلى إضاءة الآن في التانية المرتفعة، وهكذا أيضا اقتربنا هنا في هذه الجزئية كي نشاهد وضع الضوء من قرب. التناية خدت ظل أكبر شوية من لون الستارة، لون من نفس جنس اللون الكشميري يعني، هكذا. وانتهينا من الستارة، لنذهب إلى معلومة اليوم.
اللي أنا بعمله الآن بملأ مساحات الورد قبل ما نرسم الأوراق، وقبل ما نضع الظلال والأعماق الظلال باللون الغامق، اللون الزيتي الداكن جدا، ظل الأعماق. بنحدد الأول أماكن الورد وبنملأ الدوائر دي بهذا الشكل. انظر وتأمل. ليه بنملأ أماكن الورد؟ طبعا بملأ أماكن الورد بلون يعتبر رصاصي، يعني رصاصي مائل للكشميري، حتى تظهر عليه بعد ذلك ضربات الإضاءة. المهم خلينا في معلومة النهاردة. ليه ملأنا مكان الورد؟ كي يحافظ على مكانه. اللون اللي بيوضع في مكان بيحافظ على المكان ده باللون اللي وضع في البداية، حتى لا يتأثر بالظلال التي سنضعها بإذن الله، ظلال الأوراق. طبعا احنا شايفين بدأنا ندي الأوراق فعلا، وحتى لو لون الأوراق جه في مساحة الوردة اللي ملأناها الأول ما بتتأثرش، لأن كل لون بيوضع الأول بيفضل محافظ على لونه. حتى لو الفرشة أتت على مكان الوردة هيفضل محتفظ باللون الأولاني، مش هيتأثر باللون الزيتي بحد كبير. فبنحافظ على مكان الوردة كي بعد ذلك نضع فيها التفاصيل اللي بدأناها الآن باللون ظل الورد هنا باللون الأحمر. يعني وضعنا عمق كل وردة وحددنا كاسة كل وردة، وإن شاء الله نبدأ نضع الأضواء بعد ذلك مرحلة مرحلة. وطبعا العمق ده لسه هندي لون أعلى، ظل لون أحمر قوي جدا هيكون في العمق، هيحدث تباين وهتظهر الوردة معانا بشكل رائع. خلوني أقول لكم إن أنا هقترب معاكم جدا. يلا نقترب. تابع معايا الآن إنشاء الوردة. لا ده احنا عايزين نقترب أكتر. هكذا تابع معايا هذه الضربات وكيفية لف الأوراق ده بشكل مبدئي. لسه نضع الأضواء تاني. اصبر معايا وشوف كيفية وضع هذه الأوراق مرحلة بعد مرحلة. ولسه اللون العميق اللون الأحمر ده هنزوده تاني ونضع عمق شديد تاني، والأبيض ده هنزوده تاني. أنا بقول كده عشان تتابعوا معايا، ما تستعجلوش، وشوفوا معايا ولاحظوا هذه المراحل الرائعة للورود واللي بتتعمل بشكل سهل وسريع. بنلف حوالين كل وردة بهذه الضربات التي نراها. واللون الرصاصي الكشميري اللي وضعناه في الأول وضعناه علشان تظهر عليه الإضاءات بشكل مناسب كما نشاهد الآن. هل انتهت الورود؟ لا، لسه فاضل فيها مراحل كثيرة. وحتى الأوراق دي هتتعامل برضو بألوان متقاربة ودرجات الأخضر الرائعة، سواء في ظلال الأوراق أو في الأوراق القوية أو في الأماكن العميقة. تابعوا معايا التفاصيل دي لحظة بلحظة من قريب. بدأنا ندي تشكيل من الأوراق، ولاحظ معايا درجات اللون الأخضر درجات متقاربة ودرجات ليست فيها شذوذ. والتنوع الخضري ده يعطينا مصداقية وشكل رائع. بالنسبة للأوراق ودرجات الإضاءة والأوراق العميقة والأوراق السطحية بتختلف درجاتها طبعا اللونية. لسه هنرجع للورد تاني. بفكركم هندي أعلى أضواء وأعلى ظلال كي يحدث التباين. دايما بكرر هذا الكلام: ضوء وظل وأعلى ضوء وأعلى ظل كي يحدث التباين.
المعلومة إذا تقررت وظهرت قيمتها، عرفنا إنها قيمة ثابتة. هناك معلومات بنوصل لها ما بتتغيرش خلاص، ده المنتهى بقى، أصبحت قواعد، وسويا بنتعلم ومع بعض بنعرف كل يوم معلومة. دي درجة أخرى من الأخضر. شفت الأوراق ده عنصر مهم جدا بالنسبة للورود. الأوراق يمكن مهمة زي أهمية الورود نفسها ويمكن أكتر. الأوراق لو أتقنت الأوراق وكيفية اختيار ألوانها وتفريعاتها بتظهر معاك جدا الورود. الآن بدأت أدي الأعماق. هقترب معاكم بالكاميرا، ما تخافوش، هنقترب إن شاء الله ونشوف اللون الأحمر العميق ده، وخاصة في الوردة اللي على اليمين. وأنت لو شفنا وحدة زي 10، المهم نتابع ولو واحدة بس كيفية وضع العمق. شفت العمق، ظهرت الوردة ازاي بمجرد ما وضعنا اللون الأحمر اللي هو لون العمق، اللي هو أقوى أعلى ظل. وزي ما وضعنا الظل، تعالوا نشوف واحنا بنضع وبنرسم الضوء. تابع معي. أنا بوزع الآن الظل اللي وضعناه، بعمل تدريج لوني. بدأت أدي أعلى ضوء. الأضواء العالية خلاص بقى هتحدث التباين اللي نفسنا فيه. شفت الوردة وأطراف كل ورقة والأوراق المرتفعة اديلها إضاءة. شفت الملامح وتفاصيل الوردة بدأت تظهر هكذا. ظهرت الوردة أكتر وأكتر. طبعا الورود والتفاصيل، دايما بقول التفاصيل في كل حاجة، مش الورود وخلاص. تفاصيل في كل رسمة بحر لا ساحل له. ولكن أنا شخصيا لما بشتغل في التفاصيل زيادة عن اللزوم وأستغرق فيها بتحرم من متعة الرسم. وأصلا لما بشوف رسمة متقنة زيادة عن اللزوم وتفاصيل معمولة فيها بشكل مرهق جدا، ما بحسش بمتعة الرسم بصراحة. وإلا فإيه اللي تم أصور وخلاص صورة واقعية وخلاص، مفيش داعي للرسم. ولكن ضربات الفرشاة السريعة التي تعبر بشكل سريع عن المطلوب، دي بالنسبة لي بتكون لها طعمها وبتستهويني أكتر من ناحية قيمة اللوحة نفسها، وأيضا من ناحية الشغل نفسه. وأنا شغال أنا كرسام، لما أكون مقيد بتفاصيل زيادة عن اللزوم بيصبح الفن عبء وفي مشقة. إلا في بعض الأحيان يعني ساعات بتحب ترسم تفاصيل، وساعات بنتحدى نفسنا نشوف هنطلع التفاصيل دي ولا لا. انت كرسام يعني ساعات ببعض اللوحات بتركز فيها، لكن كل اللوحات هنركز فيها هتروح متعة الرسم وضربات الألوان. شفتوا الوردة ظهرت ازاي معانا بعد العمق والظل الكبير،
وبعد الضوء والضوء الكبير كان في تباين واضح. تعالوا نشوف الناحية التانية ونقترب أيضا. شفت الضربات المضيئة بتحدث تباين قوي ازاي؟ لسه هنزود إضاءة كمان. تابع ولاحظ. وهكذا بدت الوردة وأوراقها الملفوفة العشوائية بهذه الضربات، هكذا. وطبعا كان ممكن ننوع الألوان، نخلي الورود دي فيها البنفسجي، نخلي فيها البرتقالي. اختار اللي انت عايزه، الألوان اللي انت عايزها. ولكن الفلسفة واحدة بالنسبة للأوراق، وخاصة الورد البلدي. يعني أنواع من الورود كتيرة جدا، رسمنا كتير من الورود وأنواعها في لقاءات مضت، وإن شاء الله في الأيام المقبلة أيضا نختار بعض الأنواع ونشوفها بتترسم إزاي، ومع بعض بكل يوم معلومة وكل يوم مفهوم في عالم الرسم وعناصر الرسم مختلفة. ودي لمسة سريعة كده بعد ما خلصنا الورود. تابعوا ولاحظوا وشاهدوا كيفية رسم هذه البناتير وهذه الفلتات وهذه الزخارف النباتية بهذا الشكل، كي نختم بهذه اللمسات لقائنا النهاردة. يا رب نكون استفدنا واكتسبنا معلومة جديدة اليوم. وفي الختام دعواتي لكم جميعا بالسعادة وراحة البال، اللهم آمين يا رب، والتوفيق والنجاح في الدنيا والآخرة. وما تنسوش الإعجاب. شكرا جزيلا للقلوب الطيبة الكريمة، بنتعب والله في إعداد هذه الفيديوهات، فما تبخلوش علينا بإعجاب كي ينتشر الخير على أيديكم. ويعني بارك الله فيكم وحفظكم، وعلى أمل اللقاء بكم ومنظر جديد وأجواء جديدة ومعلومات جديدة في عالم الرسم والفن التشكيلي. لكم مني أطيب المنى وأسمى الدعوات، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.